السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عامل ايه؟ بسرعة لازم يبقى بسرعة، لأن بص يا صاحبي، بص الساعة كام؟ مش عارف باينة ولا لأ. 4:10 الفجر يوم الجمعة. يعني أنا المفروض بصور 4 الفجر وهلحق أصور ومنتج وأنزله لك يوم الجمعة، ازاي دي بقى؟ انا ذات نفسي مش عارف. ما تنساش تدعي لإخواتك بالنصر، تدعي لأبويا بالرحمة، وعزيزي الصديق أهلا بيك في فيديو جديد. وصحيح مبروك احمد محمدين، اول واحد توصل له الجايزه. واللي جاوب في الحلقه اللي فاتت هو محمد جابر ابو انس، اظن انت شايف اسمك وصورتك. كلمنا على الانستجرام ابو انس علشان تاخد الجايزه بتاعتك، وتابع الحلقه عشان تشوف السؤال الجديد وتكسب في اللي بقى. بص شايف الشاشه دي؟ حط لايك واول فيديو. وحيد هنا وحيد يا لاشين. ايه ده هو حيانا ما انتوا نادي ولا ايه؟ ولا احنا في ده يا اخواتي؟ يا اخواتي ولا احنا في ده يا اخواتي؟ الحمد لله، بداية مشرقة بالتفاؤل. بس اقول لكم على حاجه عن جد، واقسم بالله ما كلام، احسن صبغه يا اخواتي، ولا توقيع شعر ولا اي حاجه، يا متكبه يا مفروسه مني. لا استنى حد يدوس فرامل، حد هنتقلب كلنا والله العظيم. انا شايف جلابيه فلاحي، وفي الغالب الجلابيه الفلاحي ما بيلبسهاش غير راجل، وانا شايف قشطه الهيئه راجل، معلش يعني عامل شويه حاجات في شعرك بس قشطه. لكن ايه من كده ومفروسه؟ مش دي حركاتهم هم، مش حركاتنا احنا. فانت يعني انت ولا انت احنا، ولا انت مش احنا علشان انت، ولا انت ايه؟ اي كومنت يتكتب مش عاجبني يبقى انت بتموتي مني. عايزه تسبقي اركبي طقطق وتعالي الوحيد، او اوبر وتعالي الوحيد، وتلقى عليكم يا اخواتي، تعبنا منكم كده. انا حاسس ان شايف قدامي مساجده فواتح، فاهم يعني؟ دي مساجده فواتح بس لو نزلتها من على النت متهكره، فاهم؟ يا وحيد يا لاشين. وحيد يا لاشين. وحيد لاشين ده ايه يعني؟ هو دوره في الحياه انه بيحرق شعر الناس وعديناها، لكن انا شايف ان في واحد هناك بيشرب شاي، في هنا الاستاذه بتعفر. عالم وحيد لاشين ده ايه؟ مش فاهمه. بس اللي اقدر اقوله نشوف اللي بعده. شاب عربي يقنع حبيبته الاجنبيه بالدخول الى الاسلام. أشهد إنه انا لاقي لا لا بيقول لك لاقي يعني اشهد ان لاقي. أشهد اسد إنه انا لاقي على كف امك الدين هو لاقي لا إلى الله. اهو الى الله، فاهم؟ اشهد ان لاقي الى الله. يا ساتر يا رب، هو حرفيا اعوذ بالله من الانسان العبيط. يشهد إنه انا مو يخرب بيتك، انت بتفكر بايه يا اسطى بالظبط؟ والله بجد يعني انت كده بتفكر بالمنطقه التي لا يشرق فيها الشمس، على راي واحد كان كاتبها في التعليق. إنه انا مو دي بنقولها هناك في الليفر، فاهم؟ مو صلاه مو كده، لكن ده اشهد ان محمدا رسول الله وحسبي الله. محمد رسول رسول الله. الله. أنا أعبدك يا الله. أنا انا أعبد. طيني بوس. هو انت كنت بتدخلها الاسلام عشان تخرج انت؟ طيني بوس. تحسه لا الموضوع صعب وهيطول، اما انت كل ده في الشهاده، امال عقبال ما نكتب الكتاب هنعمل ايه؟ لا ياما احنا ندخل الاول وبعد كده ندخل الاسلام. لا ده انت ما شاء الله عليك. اوف لا مؤاخذه يا كابتن انت والمدام، ولا ما انا اسف والله يا جماعه. انا قلت اعملوا لي منشن في الفيديوز. السافل اللي عمل لي منشن جوه اوضه النوم ده ما ينفعش، عيب يعني. ايه دخلنا على الناس كده؟ بتكسف يا جدع. يا ماشي هم بالنسبه لهم يعني الاخلاق راحت وتاهت ما عرفتش ترجع، ولا حوار كبير مالناش دعوه بيه، بس احنا عيب. انتوا واخديننا معاكم لحد فين؟ يعني رايحين بينا لغايه فين؟ هتصوروا لنا لغايه ايه؟ ما ينفعش، اللي جاي ما بيتصورش. هو مش الكلام ده كان خلص يعني؟ مش جات لنا فتره كده كان الشاب يصدع يهرش يطلع له قرن فيجيب مراته يعرضها لنا ويلا بالحب؟ حاسس ان الكلام ده اختفى، او يمكن انا اللي دخلت بقى في زاويه غلط ما بقتش موجود معاكم. بس انا هبدا مع فرعون. اتفضلي يا فندم. فرعون قول لي ايه القدرات الخارقه اللي عندك؟ القدرات الخارقه اللي عندي
الفضل أنت يرجع لله بتفكر؟ عز وجل. لا طبعا. انت مش عارفها؟ لا عندي طبعا. عارف كل ولا حاجه. هي حاجات كتير لدرجه انا ان انت؟ عشان كده بقول لك الفضل يرجع لله سبحانه وتعالى. ربنا سبحانه وتعالى تاني حاجات كتير جدا جدا. طب اتفضل. يعني الحمد لله رب العالمين اقدر اشد اوزان تقيله جدا. ارفع مكن من على الارض. اشد لحد كام كيلو يعني؟ يعني لحد 500 600 كيلو ارفعها على كتفي باذن الله. يعني ممكن تشيل البني ادم؟ هو بيقول لها اقدر اشيل لحد 600 700 كيلو. فكان السؤال القاتل بقى اللي هو التعجيزي، يعني تقدر تشيل بني ادم؟ فوكس، من يعشق قبل الآخر، القلب ولا العين؟ القلب طبعا. القلب؟ ازاي؟ يعني بتبدأ بالنظرة. بالنظرة وبعدين قلبك يدق فانت تحس ان انت عايز تجري عليها. طبعا. ايه انا عارف ان ممكن التطبيق في الشغل يومين وبتاع يعمل اكتر من كده، بس لا ما يعملش كده، والله ما يعمل كده. ده حاسس ان انا مصطبح، اللي هو انا بشوف حاجات مش راكبه، فاهم؟ انا شايف نمله ديلها طويل ومش عارف كلبه شايله فيه. الحوار كبير بالنسبه لي دلوقتي في دماغي، اللي هو واحد بيقول لك انا بشيل 700 كيلو فتساله يعني تقدر تشيل انسان؟ ما تفهمش ازاي. وادي التاني بتقول له القلب بيحب الاول ولا العين؟ قال لها لا القلب طبعا. قالت له طب ازاي؟ احكي لي. قال لها الموضوع بيبدا بنظره. يعني انت فاهم اللي انا فاهمه ولا والله انا حاسس ان انا دايخ بجد، يعني اللي هو لا القلب بيحب قبل العين. طب الموضوع بيبتدي ازاي؟ بنظره. انا بقول ارجع لبتوع التيك توك، يعني خلاص ارجع سيب التلفزيون في حاله لان التلفزيون هيجيب لنا شلل. نرجع لبتوع التيك توك. يا ريتنا ما رجعنا لبتوع التيك توك. واني خلاص مش ممكن اشوفك وتكلمني. مع كامل احترامي للموقف وللمشاعر والحزن، وان لما بتفقد حد غالي عليك فعلا بيجي لك كده، يجي لك احساس انك عايز تجيب الاكل اللي بيحبه والحاجه اللي انا فكرت فيها. يعني انا في لحظه ما والله بس فقت بعديه، يعني اللي هو كنت عايز اخد لب وحاجات من اللي ابويا الله يرحمه كان بيحبها واروح اقعد جنب قبره كده وبتاع. بعد كده قلت لا مش كده، فاهم؟ فماشي هسيب دي. لكن انا لما كنت بفكر في الحاجات دي عمري خالص ما فكرت ان انا هاخد الكاميرا واخد الرينج لايت واصور. بص يا جماعه انا بعزم على التربه بلب، بديله بطاطس باللحمه. انت مش مفهومه. طب مين بعدك يدي حنانك يا جدعان والله في حاجات بتحصل النهارده في الفيديو مش طبيعيه. انا مش والله انا فايق، انا بوعي، انا كامل اهو، انا احمد اهو، تيشيرت رمادي فيه حته خضراء وبتاع. ليه بشوف حد عند التربه قاعد بياكل وبيعزم على المرحوم الله يرحمه يعني، وفي حد مقنع واقف ورا وفجاه بيفقد الوعي وبيقع؟ هو ده طبيعي ان انا اشوفه كفيديو على تيك توك؟ يعني ده عادي. وبالمناسبة سؤال الحلقة النهاردة، انا عندي كم متابع على الانستجرام؟ يلا عزيزي البلاوي لسه كتير. اهم حاجة انك تحط لايك، واكيد طبعا انت عارف ان هقول لك وتخليك كبير.